اهلا بيكم في حلقات الشخير ومشاكله. تخيل الشخير ومشاكله من ضمن مشاكل الشخير حوادث الطرق. ازاي يا دكتور؟ ازاي يا دكتور هشام؟ معقوله حوادث الطرق عن طريق بسبب الشخير؟ طبعا. الشخير ما بتقدرش تنام منه طول الليل. الشخير بتفضل نايم طول الليل 8 ساعات، لكن فعليا انت بتنام ساعتين وثلاث ساعات. تصحى همدان، تصحى كسلان، تصحى مش شايف قدامك، تصحى عايز تنام طول النهار، تركب عربيتك انت تعبان اساسا طول الليل بتنام، تحصل الحادثه. ياما جات لي حالات عندها شخير طول الليل وبقالها سنين بتشخر وبتنام وهي سايقه وعملت حوادث. عشان كده بنقول الشخير مشاكله كتير جدا، لكن حوادث الشخير من الحاجات. خش على اليوتيوب وخش واتفرج وشوف هل فعلا الشخير بيؤدي للحوادث. خش وشوف، عندنا حالات كتير عملنا لها عمليات تصليح للشخير وعلاج للشخير، وكان من نتيجتها بفضل الله ان ما بقاش يشخر، رجع بقى صاحي، فايق صاحي، متنبه صاحي، قادر يسوق كويس، وانتهت مشاكله تماما مع حوادث الطرق. مع تمنياتي بالصحة والعافية، دكتور هشام إبراهيم.